السلام عليكم، جايه لكم النهارده بوصفه حلوه جدا. كانت دايما امهاتنا تعملها لنا زمان، وهي كيكه دقيق الذره، او زي ما بيقولوا عليها البسيسه. هقول لكم بقى كل الخطوات والمقادير المظبوطه جدا اللي تخليها تطلع معاكم ناجحه جدا، من غير ما تفك منكم او تفرول او تشقق او تهبط او اي المشاكل اللي هتواجهكم في مشاكل الكيك اللي انتوا عارفينها. طبعًا زي ما إحنا عارفين إن دقيق الذرة أفيد بكتير من الدقيق الأبيض، بيبقى مليان سعرات كتيرة جدًا، لكن دقيق الذرة مفيد ومغذي وفيها كمية فيتامينات حلوة جدًا. قبل ما أبدأ في وصفتنا النهارده، حابة أفكركم لو أنتم أول مرة تشوفوني، أنا اسمي جميلة خليل. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير. اول حاجه لازم نشتغل فيها، وهي اول عامل من عوامل نجاح الكيك، ان احنا قبل ما نشتغل في اي حاجه لازم نسخن الفرن بتاعنا الاول على درجة حرارة 180. بعد كده أبدأ أختار القالب اللي هخبز فيه الكيك بتاعي. أنا الصينية اللي استخدمتها مقاس 26. هتطلع لي سمك الكيك متوسط، لو عايزينها رفيعة هتستخدموا قالب أصغر من كده. بطنتها بالسمنة أو بالزبدة ورشة من الدقيق. ودي خطوة برضو أساسية جدا، إن احنا نجهز الصينية بتاعتنا عشان نخلص الكيك ونصبها على طول. تعالوا بقى نشوف المكونات الجافة بتاعتنا عبارة عن ايه. في بولة جهزت عندي كوبايتين من دقيق الذرة الصفراء، ممكن دقيق ذرة ابيض مش هيفرق، بس دقيق الذرة الاصفر بيبقى طعمه احلى وبيخلي كده في ترميل للكيك تحفة جدا. اهم حاجة الكوباية اللي شغالين بيها هنعاير بيها كل المكونات، وهضيف عليها نص كوباية من الدقيق الابيض وعليها رشة من الملح. واضافة الدقيق الابيض هنا مهمة جدا، لان هي اللي هتمسك لي الكيك وميبقاش مفرول معايا. هضيف لها كمان باكت من كيك شيف، او ممكن بيكنج باودر، بس انا بحب الكيك شيف، لان هو بيبقى فيها بيكنج باودر وفيها محسن كيك، بتخلي الكيكه تطلع معانا ناجحه جدا. اول حاجه نخلط المكونات الجافه دي مع بعض كويس، ونتاكد ان هي اختلطت مع بعض. هنركن بقى البولة اللي فيها المكونات الجافة على بعض، ونحضر المكونات السائلة. في بولة تانية هضيف عندي 4 حبات بيض بدرجة حرارة المطبخ، وعليها حوالي نص معلقة صغيرة من الفانيليا، وكوباية من السكر الأبيض. تقدروا تقللوا السكر شوية لو حابين، يعني يبقى كوباية إلا ربع. هخلط الأول السكر مع البيض كويس جدا لمدة كده مش أقل من 5 دقايق، لحد لما السكر يدوب تقريبا 50% مع البيض، والبيض يبدأ كده آه، يتقل شوية، يبقى عامل زي الكريمة بالظبط. هضيف لها طبعا حوالي نص كوباية من الزيت النباتي، وعليها زبدة سايحة أو سمنة. إضافة الزبدة أو السمنة بتديها طعم تحفة جدا. وهضيف لها كوباية من الحليب يكون بدرجة حرارة الغرفة. ممكن نبدل الحليب بالزبادي أو باللبن الرايب، كلها هتدينا نفس النتيجة. نخلط الخليط السائل مع بعض كويس، وبعد كده هنجيب المكونات الجافة بتاعتنا ولازم نعديها على منخل الأول. الخطوة دي مهمة جدا جدا عشان ناخد كيك ناجح هش وطري، وكمان عشان نتجنب ان دي الذرة ساعات بيبقى فيها قطع من الذرة مش مطحونة كويس او خشنة بمعنى اصح، فعشان تطلع معايا كده ناعمة بالشكل ده. هنجيب بقى المضرب اليدوي ونبدأ نخلط مكونات الكيك كلها مع بعض. أهم حاجة ما نخفقش بسرعة، نقلب كده بالراحة من تحت لفوق لحد لما الدقيق يختفي تماما، وما نبالغش بقى في الخفق، مجرد بس ان الدقيق يختفي هنوقف خفق على طول، وده بيكون قوام الكيك بتاعنا. وكالعادة بحب كده أقلبها برضو بسباتولا عشان أتأكد ان مفيش أي دقيق مترسب في قاع البولة، وكل المكونات امتزجت مع بعضها كويس. هناخد خليط الكيك بتاعنا التحفة ده ونحطه في الصينية بتاعتنا اللي احنا مبطنينها بالزبدة والدقيق او سمنة ودقيق او زيت، اي حاجة متاحة عندكم. ننزل بقى خليط الكيك بتاعنا كله بالشكل ده، ونبدأ نفردها بالاسباتولا عشان تطلع كلها متساوية سطح واحد، ما يبقاش في جنب اعلى من التاني. وطبعا كالعادة بنجيب كده ستيكس او خلة، وابدأ اعمل كده حركات تموجية بالشكل ده، عشان لو في اي فقاعات هواء والسطح كله يطلع يا جماعة سوا واحد، ما يبقاش في جنب عالي وجنب واطي، وتطلع كده كيكة مسامية معايا. هدخلها بقى الفرن زي ما قلت لكم على درجة حرارة 180. الرف اللي في النص هتقعد معايا من 30 ل 35 دقيقة، لحد لما تستوي وتاخد معانا لون تحفة بالشكل ده. الكيكة بتاعتي قعدت معايا بالظبط نص ساعة. بخرجها على طول، بنسيبها بس في الفرن الاول 5 دقايق، بعد كده اطلعها على شبكة او على اي حاجة بتبقاش على الرخام على طول، اختبرها بالستيكس تطلع معايا نضيفة. هسيبها بقى اهم حاجة تهدى تماما،
على الأقل نص ساعة ساعة، لأن كل ما الكيكة كانت باردة كل ما هتطلع معايا متماسكة وقطع كده ماسكة بعضها مش مفرولة مني. أقطعها بقى بالسكينة القطع بالحجم اللي أنا عاوزاها. شايفين بقى طالعة تحفة ازاي، لونها من جوه خطير، ولا الريحة بقى مش قادرة اوصف لكم ريحة البيت تحفة قد ايه يا جماعة. بتفكرنا كده بأيام زمان، وأمهاتنا كانت دايما تعملها لنا على الفطار مع كوباية اللبن أو الشاي بلبن. تحفة جدا، عايزاكم تجربوها، وانا متاكده ان شاء الله ان هي هتعجبكم جدا. مقاديرها مظبوطه قوي، هسيبها لكم طبعا في صندوق الوصف تحت الفيديو، وهستنى تعليقاتكم في الكومنتات. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير للفيديو كتير عشان يوصل لاكبر عدد من المشاهدين. وطبعا ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه، وما تنسوش تتابعوني على صفحه الفيسبوك باسم مطبخ جميله خليل.